في القطاع العام والقطاع الخاص والقطاع نعم. المختلط او نعم. القطاع المشترك. نعم. لكن النظام البائد قام بتفكيك كل القطاع العام اللي هو يعتبر هو قاطرة الاقتصاد السوداني، هو نعم. هو المحرك الرئيسي للاقتصاد السوداني. نعم. فتم تفكيك القطاع العام في شكل الخصخصة المشوهة اللي كانت خاصة بمصالح التنظيم الضيقة. نعم. فبالتالي أول خطوات الإصلاح هو تكامل الأدوار بين القطاع العام والقطاع الخاص عن طريق قوانين واضحة ومحددة، عن طريق إصلاح القوانين الاستثمارية الموجودة الآن، عن طريق تهيئة بيئة العمل أو تهيئة الجو العام لجذب رؤوس الأموال. لو رجعنا للمبادرة في حد ذاتها، أنا بعتقد أنه أول حاجة كونه يكون قطاع الشعب السوداني تدعم الحكومة الانتقالية، دي في حد ذاتها خطوة عظيمة وخطوة جيدة، باعتبار الحكومة الانتقالية ليست ملكا للوزراء الموجودين وليست ملك القوى السياسية اللي تمثلها، إنما هي ملك للشعب السوداني. النقطة الأساسية إنه الاشتراك في الحدث ده شيء إيجابي. أما فيما يخص تعويم الجنيه السوداني، فأنا بعتقد إنه تعويم الجنيه السوداني خطورته الكبيره انه له افرازات سيئه جدا وصعبه جدا، حيدفع ثمن المواطن البسيط، باعتبار انه حتجي حاله بتاعت تضخم، حترتفع الاسعار، حتحصل اشكاليات كبيره جدا جدا. انا بعتقد انه كان في هناك حلول افضل من هذا. كان في هناك حلول افضل من هذا، ليش؟ لانه الى الان نحن بنتكلم عن مليارات الدولارات السودانيه المجمده خارج السودان مثلا. الى الان ما تم المطالبه بها في دول معروفه. كويس، اموال افراد النظام السابق واستثماراتهم موجوده بمليارات الدولارات في مناطق كثيره، الى الان الحكومه السودانيه لم تطالب بها. الى الان اموال التجنيب ما زالت موجوده. الى الان الاموال اللي تم استردادها من لجنه ازاله التمكين لم يتم توظيفها، فبالتالي الحلول السهله زي تعويم الجنيه السوداني، مع العلم انه هذا التعويم تم سنه 2018. نعم. معتز موسى معتز موسى عمل سنه 2018 وما حقق، لكن ما كان في